إيه. واش راكي حابة؟ قولي لي حبيبتي، واش راكي حابة باش نبعثوهم لك؟ كيسان. واش راكي حابة ماما؟ كي. واش راكي حابة؟ كيسان. واش قالت لك؟ كيسان، قالت لك كيسان. كيسان. على المواعين، ديما تقولي اشتري لنا مواعين، اشتري لنا. حبيتي الكيسان؟ كيسان تاع الماء؟ ايه، واش تاني حب الكيسان؟ حلمها كاس. نشوفوا حنا كلش ونسمعوا كلش. ايه، واش تاني مش من غير الكيسان، واش نزيدو نجيبو لك؟ صفاح. شنو؟ صفاح. واش معنى؟ صلصه. الصفحة. ايه. طبسي. ايه. الصفاح. ماما شريت لي طبسي. ايه، ورا. في هنا في السل. في السلة. donc راكي حابة كيسان والصفاح وشنو تاني؟ تشتي الكسوة. تشتي الكسوة. خلاص نشوف لك الكسوة، parce que شوفوا الكسوة تاعها تاع مريم مبيسه، راكم تشوفوا فيها بلي مبيسه، راكم تشوفوا حالتها حاله.